إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحلقة ديال اليوم حلقة ماشي مهمة، أحسن حلقة كاينة كاع في اليوتيوب، لأن ما عمر شي واحد طرق لهذا الموضوع هذا اللي كيبغي في الحقيقة إنسان باش يدير بحال هذا الموضوع اللي غنهضر عليكم اليوم، انه يكون عنده واحد معرفه سواء معمقه او سطحيه، المهم يكون عنده معلومات على هذا الموضوع اللي نهضر عليه اليوم. قبل ما نبدا الموضوع، مرحبا بكم بعدا في قناه نقصت هذه، مرحبا بكم في قناتكم او بي كندا بالدارجه، مرحبا بكم في قناه اخرى اللي هي او بي ميغراسيون اون فرونسي، والقناه التعليميه للناس اللي باغيين يستافدوا من توسكي كونطابيليتي، فينانس، تريزوري، فيسكاليتي، كوميرسيال الى اخره. تسمى لي زيتود داب في كونطابيليتي سكرتاريا، ولا الكوليج تيك، ولا اوسي، ولا باك في لا كونطابيليتي في اللوجيسيال. في اللوجيسيال راه غادي يفيدكم بزاف. الموضوع ديال اليوم اخوان هما اشنا هما البرامج اللي كاينين كيكزيست او كندا اللي خاصين بالهجره. كيف كتعرفوا انكم فين ما غتمشيو لعند شي استشاري، اكثريه يا غيقول لكم الناس اللي عندهم الفرنساويه غيقول سيروا غير اريما ولا اونتري اكسبريس، مع العلم ان الاستشاريين قراو في البروغرام ديالهم. كاين واحد البروغرام كيقراو في 3 سيسيون خاص بلي بروغرام دي كونديدا، بروغرام دي كونديدا دي بروفانس، اوكي، بروفانسز نوميني بروغرامز بي ان بي. ف تقريبا واحد يومين وانا كنبحث واحد شويه، كنقلب وكندير بلا ما ندخل في الديتاي، غير كنقلب وكنعرف غير اشنو كاين في لي بروفانس اخرين. لقيت الاخوان على حساب ديالي، يقدر يكون غلط، لقيت 85 بروغرام 85 بروغرام ما بين الفيدرال، يعني كندا الفيدراليه، وما بين لي زيتا، يعني لي بروفانس، مقاطعات. كيف كتعرفوا عندنا 10 ديال المقاطعات و3 ديال لي تيريتوار. عندنا كيبيك، اونتاريو، مانيتوبا، البرتا، ساسكاتشوان، كولومبي بريطانيك. 6 كنزيدو لهم 4 اللي كاينين في لاست ديال كندا في الاطلنطيك، هادو كيتسموا لي ماريتيم. كاينين اسيدي عندك نوفيل ايكوس، نوفو برانسويك، ليل دو برانس ادوار، وكاينه تيرنوف اي لابرادور. وكنزيدو عليهم واحد 3 تبارك الله ديال لي تيريتوار في لو نور فوق كبار بزاف، اللي هما يا كان نانوفيت او تيريتوار نور ويست. فالاخوان في كندا كاين دي بروغرام ديال الفيدرال خاصه غير بالفيدرال، هي كتعطيك لا ريزونس بيرمانونت ديالك، هي اللي كتعطيها لك، كتمشي عندها مباشره، هي اللي كتعطيك لا ريزونس بيرمانونت، وديك الساعه سير تسكن في ما بغيتي تسكن الا الكيبيك. غادي نشوفوها هذه خاصه بواحد البروغرام اخر. وكاينين لي بروغرام اللي خاصين بلا بروفانس، يا اما انت كتمشي عندها كتدق عليها في لو سيت ديميغراسيون ديالها اي تو كري ان بروفيل عندهم، حتى عندهم بحال الشكل ديال اونتري اكسبريس، حتى عندهم واحد لو باسان. يا اما كتمشي كتدخل بروغرام فيدرال وكتصل هما وكتختارهم هما، او هما كيجيو عندك. هادشي راه بلا ما نطولش راه هضرت عليه في لونتري اكسبريس. البروغرام اللي غنبداو باش ما نطولش، لان هاد الحلقه دي ما عنديش فيها ما غنعطيش فيها الديتاي، لان كل ديتاي غادي ياخذ وقت كثير. الديتاي انا ما نقدرش نعطيه لان غياخذ كثير من الوقت. انا غادي نحاول نعطيكم لي ليان في صندوق الوصف، وانتم سيروا قراو، عمروا ريوسكم بالثقافه ديال ليميغراسيون، تعاونوا نتوما والاستشاري كيبغي يعاونكم وانتم تعاونوا معاه. اوكي، غنحط لكم روابط، ولكن راه ما غاديش نشرح الديتاي. اوكي، يعني كل واحد خصو يمشي يقرا ويقلب وغيلقى الديتاي ديال شاك بروغرام. 85 بروغرام اللي كاين اللي فيها لي صعيب وكاين فيها لي ساهل. اوكي، والاكثريه كيطلبوا اوفر دومبلوا، وكاينين شي وحدين خاصين بالطلبه ما كيطلبوش اوفر دومبلوا، وكاينين شي وحدين خاصين بالطلبه كيطلبوا اوفر دومبلوا، وكاينين شي وحدين خاصين بدي ميتي سبيسياليزي بحال تو سكي سيكتور اوسبيتالي، سونتي، سوان الى اخره، الاي تي تا هما. وكاين دي بروغرام خاصين بالدبلوم العاليين بحال ميتريز، ام بي اي، الدكتوراه او البي اتش دي. فانا نعاود نكرر لكم يا اخوان، انا حسبت 85.
يقدر يكونوا اكثر يقدر يكونوا اقل، ولكن انا حسبتهم مزيان لقيت على الاقل 85 يقدر يكونوا اكثر، مي قل من 85 ما كنظنش. اوكي. نقطه اخرى بغيت نقولها قبل ما نبدا مباشره في الموضوع، اللي لقى شي بحث ولقى شي غلط ولا شي حاجه يعلمني، اوكي، باش نحاول نصحح لان تقريبا راه درت عليه بروفانس كاملين، بروفانس تيريتوار باغ تيريتوار، زنقه ولقيت لكم 85 بروغرام. نبداو باش نسهلوا لنا الامور، غادي نبداو بالكيبيك وبالفيدرال باش اليوم نتوما كتعرفوهم. الفيدرال فيه تقريبا 5 ديال لي بروغرام. الفيدرال فيه 5 ديال البروغرام. كاين اونتري اكسبريس ترافايور كاليفي دويت عليها، اونتري اكسبريس ترافايور دو ميتي سبيسياليزي دويت عليها، اونتري اكسبريس سي او سي كاتيجوري ديكسبيريونس كنديان دويت عليها، واخيرا بي سي بي اللي هي بروغرام دي كونديدا دي بروفانس، اللي يا اما هما كيبقاو اكثر كيبقاو يدخلوا لداخل الباسان كيعوموا تما وكيقلبوا كيشوفوا شي كونديدا اللي هو مزيان يدينيشيو، فكياخذوا كيصيفطوا لك سيرتيفيكات دي ديزينياسيون وكيطلع لك السكور. هادشي كلشي مشروع. قلنا اونتري اكسبريس تي كيو، اونتري اكسبريس تي كيو ام، المهم كاليفيي او ميتي سبيسياليزي سي او سي، سميتها بروغرام ديال نوميني بين ما نحسبوش هذا، انا كاع ما كنحسب بروغرام. وكاين واحد بروغرام اخر ترافايور اوتونوم فيدرال دويت عليه، خاص بالناس اللي عندهم تجربه في زاكتيفيتي ارتستيك، المهم المجال الفني والمجال الرياضي، راجعوا الفيديو فيه الديتاي. وكاين بروغرام اخر فيدرال اللي هو سميتو بروغرام دو فيزا بور ديماراج لونتربريز، تا هو درت عليه واحد فرنسيه او بي او بي ميغراسيون كندا، وواحد بالدارجه في او بي كندا، خاص بالناس اللي عندهم الدماغ، عندهم العقول، عندهم شي فكره ومحتاجين الفينونسمون، كي سون باريني با واحد مجموعه ديال سكون ابل يا اما انفستيسور يا جروب دانفستيسور انكيباتور دي بونك دو كابيتال ريسك، ولا لي انفستيسور بروفيدونسيال كنعيطوا لهم انفسترز انجل الى اخره. دونك هادو كلشي درت عليه، هادو هما البرامج ديال الفيدرال. كاين الكيبيك فيها تقريبا 6. كاين البي ار تي كيو اللي هو بروغرام ريغولي دي ترافايور كاليفيي، كاين لو بيك فولي اتيديون، كاين لو بيك فولي ترافايور زيترونجي، وكاين جون دافير فولي انفستيسور، جون دافير فولي انتربرونور، وجون دافير فولي ترافايور اوتونوم. اوكي، دونك هادو كاملين 6 ديال البرامج اللي خاصه بالكيبيك دوزناها. غنمشيو لأونتاريو فيها 8 ديال البرامج ديال الهجره. كاين سيدي ترافايور بروغرام خاص لي ترافايور زيترونجي، étudiants étrangers avec offre d'emploi, étrangers titulaires d'un PhD, doctorat, étrangers titulaires d'une maîtrise ou la MBA, entrée express métier spécialisé, entrée express priorité capital humain, entrée express travailleurs qualifiés francophones, et enfin البروغرام رقم 8 اللي هو انتربرونور. اذا عندها 8. عقلوا مزيان، فيدرال 5، الكيبيك 6، اونتاريو 8. ندوزو لا كولومبي بريطانيك. لا كولومبي بريطانيك اللي كاينه في الويست ديال كندا. كاين اونتري اكسبريس ترافايور كاليفيي، اونتري اكسبريس بيرسونيل دو لا سونتي، بروغرام ديال ديبلومي انترناسيونال، programme ديال post diplôme international, programme ديال projet stratégique, programme entrepreneur pilote régional, programme travailleur semi-qualifié, et enfin programme pilote tech يعني التكنولوجي. 9 ديال البرامج ديال الهجره اللي عند لا كولومبي بريطانيك. ندوزو لي ماريتيم اللي دوزت عليهم قبيله اللي كاينين في كندا اتلانتيك. نبداو بسم الله بنوفو برونسويك، عندها 4 ديال البرامج. programme Entrée express, programme travailleur qualifié, soutien employeur, programme entrepreneur, ok, programme entrepreneur post-diplômé, ok. Donc, 4 ديال البرامج. غندوزو دابا نوفيل-إيكوس. اسيدي نوفيل-إيكوس عندها 9 ديال البرامج، 9 بروغرام لهاد لا بروفانس. الاولاني بروغرام travailleur qualifié، programme travailleur peu spécialisé، شويه
programme médecin, programme priorité du marché du travail, يعني فين عندهم هما la pénurie, programme entrepreneur, programme diplôme étranger et nouveau entrepreneur, يعني diplôme étranger اللي غيخدم او diplôme étranger اللي هو غيدير افير ديالو عنده يقدر يشارك، خص تكون عنده 51% في la détention du capital social de l'entreprise. Entrée express demande née, entrée express expérience née et enfin programme métier et profession en demande. إذا مجموع ديال البرامج اللي كاينه عند نوفيل إيكوس 9 ديال البرامج. غندوزو دابا لي ماريتيم، واحد المناطق اللي فيها بعض دي بروفانس معروفين بلي بريغي، فيهم فلاحه، فيهم بترول، لي ريسورس ناتورال الى اخره. كنبداو اسيدي سميتها لا هادوك لي بريغي غندوزو ليهم. غنهضروا دابا على رجعوا الماريتيم. الماريتيم قلنا نو برونسويك، قلنا نوفيل إيكوس، تيرنوف الى لابرادور. لابرادور عندهم 5 ديال البرامج. الاولاني اسيدي بروغرام اكسبيريونس اونتر اكسبيريونس ترافيور كاليفي، اونتر اكسبيريونس عندهم عاوتاني بروغرام ترافيور كاليفي ديالهم هما معاهم هما، بروغرام ديبلومي انترناسيونال، بروغرام انتربرونور اي بروغرام ديبلومي انتربرونور. اذا 5 ديال البرامج اللي كاينين عند هاد البروفانس اللي كاينه في الماريتيم اللي هي تيرنوف الى لابرادور. غندوزو اسيدي بروفانس واحده اخرى صغيره، إيل دو برانس إدوار. اوكي، إيل دو برانس إدوار. سمحوا لي كاين الشعاع هنايا. فوالا إيل دو برانس، إيل دو برانس إدوار اشنو عندنا فيها؟ 5 ديال البرامج. عندنا سيدي بروغرام ترافايور كاليفيي، بروغرام اوكيباسيون اون بيونيري، زعما المهن اللي فيهم خصاص كبير، programme diplômé étranger, programme entrée express et enfin programme entrepreneur, permis de travail. 5 ديال البرامج. غندوزو دابا لي بريغي اللي قلت لكم قبيله اللي فيها الفلاحه وفيها الريسورس ناتورال، البترول الى اخره. كاينه ساسكاتشيوان. ساسكاتشيوان الاخوان هي اللي عندها اكبر عدد ديال البروغرام، عندها 11 ديال البروغرام غير عند ساسكاتشيوان. نبداو اسيدي. الاولاني مسمينو programme étudiant, programme entrée express travailleur qualifié, programme permis de travail existant travailleur qualifié. Déjà on a un permis de travail, surtout post diplôme. Permis de travail existant travailleur agricole semi qualifié. Travailleur programme AHAR, travailleur qualifié occupation en demande, travailleur qualifié avec offre d'emploi, travailleur qualifié programme occupation de la santé, programme projet pilote secteur hospitalier, programme camionneur longue distance, bien sûr ce qu'on a, programme entrepreneur et enfin programme propriétaire ou exploitant des fermes. اوكي ديال الضيعات الفيرمات. اوكي يا اما انت غتكون بروبريتي ديالها ولا غير ان جيرون بحال كتكريها اي تو ليكسبلوات. نمشيو للمقاطعه الاخرى اللي هي لالبرتا. لالبرتا عندها 3 ساهلين، 3 عندها لونتري اكسبريس، بروغرام ترافايور اوتونوم اغريكولتور، وعندها واحد بروغرام سميه فولي اوبورتونيتي. كيف قلت لكم راه ديتاي ما نقدرش نعطيكم ديتاي باسكو سي لون بزاف كيبغي الوقت، غير باش نجمع هادو كاملين سافا بغي بوكو دو طون. اوكي مي الاستشاري تمشيو عندو سولو قالو ودي مثلا عطينا شنو هما البرامج في هادوك 85 ديال كندا كامله، عطينا اللي كيناسبنا حنايا. اوكي غندوزو سيدي المانيطوبا. مانيطوبا عندها 9، عندها بروغرام امبلوا كارير، بروغرام ستاج هذا خاص باللي صحاب لي بي ميتريز بي اتش دي دكتوراه، programme étudiant entrepreneur, programme DL Entrée Express travailleur qualifié, programme travailleur qualifié capital humain, programme travailleur qualifié expérience de travail, l'expérience de Manitoba, programme recrutement direct Kainif Manitoba, programme entrepreneur et enfin programme investisseur agricole. مانيطوبا عندها 9 ديال البروغرامات. غندوزو دابا سيدي غادي ندوزو لو نور. لو نور عندي سيدي تير نور ويست. تير نور ويست. نور ويست فيها 3 ديال البروغرام. programme travailleur qualifié, programme entrée express, programme occupation en pénurie et enfin programme entrepreneur. مستثمر.
3 ديال البرامج. غندوزو يكن فوق في لو نور، عندها 4 ديال البرامج، كاينه قريبه الكوت نور النور ويست. كاين بروغرام اونتر اكسبريس، بروغرام ترافايور كاليفيي، بروغرام اوكيباسيون اون بينوري، اي انفان بروغرام جون دافير رجال الاعمال. 4 ديال البرامج. غندوزو دابا 3 ديال واحد البرامج اخرين. ندور لكم هاش كيبان لكم ولا لا. كاين شويه ديال الشعاع، اسمحوا لي نحيد هاد الشعاع. حيدناه. دونك عندنا سيدي واحد البروغرام كيتسمى بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. بروغرام بيلوت راه درت عليه ديجا درت عليه واحد لا فيديو. بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك اللي فيها 4 ديال لي بروفانس دو ماريتيم. كاينه نوفيل ايكوس، نوفو برونسويك، نوفيل ايكوس، نوفو برونسويك، ايل دو برانس إدوار، تيرنوف إلى لابرادور. فيها هاد البروغرام، في هاد بروغرام بيلوت فيه 3 ديال سو بروغرام. فيه بروغرام ديبلومي étranger، بروغرام travailleur hautement qualifié و بروغرام travailleur moyennement qualifié. كاين واحد اخيرا كاين واحد البرنامج ان بروغرام فيه 8 داخلين فيه 8 ديال لي بروفانس، سميتو بروغرام بيلوت ديميغراسيون دون لي كوميونيتي رورال اي دي نور. داخله فيه لونتاريو، ساسكاتشوان، البرتا، كولوم بريطانيك، مانيتوبا، تيرنوف في لو نور، تيرنور ويست، نونافوت اي يكن. دونك 8 قلت 3 ديال لي تيريتوار، وواحد جوج 3 4 و5 ديال المقاطعات. اوكي. دونك دابا الا جمعنا الاخوان، الا جمعنا 8 ديال اونتاريو زائد 9 ديال كولوم بريطانيك زائد 4 ديال نوفو برونزويك زائد 9 ديال نوفيل ايكوس زائد 5 ديال تيرنوف إلى لابرادور زائد 5 ديال إيل دو برانس إدوار إيل دو برانس إدوار زائد 5 ديال الفيدرال بوحدو زائد 11 ديال ساسكاتشوان زائد 3 ديال البرتا زائد 9 ديال مانيتوبا زائد 3 ديال نور ويست تيريتوار، سمحوا لي، تيريتوار نور ويست، هادي كدوخني، تيريتوار نور ويست زائد 4 ديال اليكن زائد 6 ديال الكيبيك زائد 3 ديال بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك زائد والخرا اللي دوينا عليه ديال بروغرام بيلوت ديميغراسيون دون لي كوميونيتي رورال اي دي نور اللي فيه تيريتوار نور ويست، نونافوت، يكن، لونتاريو، ساسكاتشوان، البرتا، كولوم بريطانيك، مانيتوبا. فراه غتلقاو مجموع، انا حسبت بعدا كاين لقيت 85 برنامج. اوكي. دونك راه راجعوا فيديوهات السابقين، دائما كنقول لكم راه كاينين اكثر من 80 برنامج، ولكن خديت الوقت وقلبت وبحثت عليهم وقيدتهم، ولكن الديتاي ديالهم يعني خص واحد يكون زعما خصو الوقت باش يفهم مزيان ويختار. مي جينيرالمون اللي عنده ليكسبيريونس وعنده شي اوفر دومبلوا، سيرتو اللي عنده شي ميتي كيقلبوا عليها، سيرتو في لاكويز لا ريستوراسيون والطب بعدا كاين وسكي اوسبيتاليي سونتي الى اخره، راه غادي يجي. شكرا على المشاهده، نتمنى استفدتوا. عقلوا مزيان، كاينه 85 ديال البرامج الهجره. راه ما كندويش على داكشي ديال انا كندير لا ريزيدونس بيرمانونت، ما كندويش على لا ريزيدونس طومبورير، هذاك الشكل الاخر بوحدها، هذوك برامج بوحدهم هذا. شكرا على المشاهده، ما تنساو تشاركوا وتبارطاجيو. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، ونسيت جمعه مباركه ان شاء الله.